قسما بالله ثم قسما بالله هذه أحسن وصفة جربتها لحد الآن بالنسبة للسعال أو الكحبة كما يقول البعض. أحسن وصفة، قنبلة هذه ضد الكحة. صدقوني أنا جربتها، ومن نهار اللي جربتها بقات هي المعتمدة عندي بالنسبة لي والأولادي. صراحة أروع وصفة جربتها لحد الآن. السلام عليكم أحبائي، مرحبا بكم في فيديو جديد وفيديو قنبلة مضاد للكحة. هذا الفيديو مضاد للكحة، ضد الكحة. المهم أحبائي، فيديو اليوم راح نعطيكم واحد الخلطة مضادة للكحة. هذيك الكحة اللي تجي فور، اللي ما نقدروش نتنفسوا. صراحة أنا حطيت لكم الميساج هنا. أنا واحدة الأخت كانت قالت لي هي ديريها هذه الوصفة، كنت عطيتها لها. قالت لي عندي وليدي صغير عنده راه في سمانة يكح وما يقدرش يتنفس. قلت لها شوفي جربي له هذه وشوفي. قالت لي الحمد لله من اللي عطيتي لي هذه الوصفة رقد والحمد لله. قالت لي الله يجعلها في ميزان حسناتك، وعلاش ما تحطيهاش في القناة؟ قلت لي مالا، مادام عندي وصفة نقدر نفيد بها الناس لما لا نحطها في القناة. بالحق أنا كنت نسيتها. المهم راح نعطيكم عفوا المكونات لهذه الوصفة. ما فيهاش مكونات بزاف، فقط زوج مكونات. والمكون الأساسي راح نعطيها لكم، تقدروا تديروها على زوج طرق. والمكون الأساسي في الوصفة هو زيت الزيتون. زيت الزيتون الطبيعي، يعني مش تقدروا تديروا زيت عادي، لكن في حال ما توفرش زيت الزيتون هي مرطبة للحنجرة. ومن الأحسن يكون زيت الزيتون، لا خاطر زيت الزيتون فيه فوائد كبيرة. قلت لكم المكون الأساسي زيت الزيتون، سيكرو غلاس، ولا ما كاش عندك سيكرو غلاس تقدري ديري حلوة الترك. من الأحسن سيكرو غلاس. صراحة أنا درتها بحلوة الترك ودرتها بالسيكرو غلاس. صراحة من اللي درتها أقسم لكم بالله العظيم، من نهار اللي درتها بقات هي المعتمدة. كي مرض ولادي ولا أنا مرض أنا، فقط هذه الوصفة اللي نديرها. ندير وصفات واحدة أخرين، لكن هذه مليحة لهذيك الكحة اللي ما تخليكش ترقدي، اللي تنوضي في الليل وتقطع لك النفس وانت تكحي. واحدة الكحة تجي مرات هذيك الكحة الفور. هنايا أحبائي نعطيكم كيفاش تديروها وتبعوا بالتدقيق باش تنجح لكم الوصفة. وضحت هنا زيت الزيتون، أنا ما نتقيدش بالكمية، أنا ما نسحقاش دروك الحمد لله. راح نديروا الزيت، طبعا راكم راح نديروا بشوية، كي تكمل لكم تعاودوا ديروا. أنا وضحت هنا 3 ملاعق زيت، وضحت لهم السيكرو غلاس. راح نشوفوا كيفاش يكون القوام باش تقدروا تستعملوها. هنا ضفت السيكرو غلاس لكن نشفتها شويه، راح نضيف لها شويه زيت الزيتون حتى نحس بالقوام اللي انا حباته. هكذا نضيف شويه زيت الزيتون حتى نحصل على القوام اللي حبيته. نخلط. انا قلت لكم ما نسحقاش دروك، فقط باش نوري لكم كيفاش تكون القوام تاع الوصفه. خلطوه هكذا، هذا هو القوام. راهي بدات نحصل على القوام اللي حبته. لازم يكون هكذا القوام تاع الخلطه تاعك. هكذا خلطوا مليح، ذوبوا مليح هذاك السيكرو غلاس في زيت الزيتون. شوفوا لازم يكون القوام على هذا الشكل. نوري لكم مليح القوام لازم يكونوا هكذا. شوفوا هذه تاكلي منها ملعقه فقط، ملعقه كي تجي ترقدي تاكلي ملعقه، او تعطي ملعقه لاولادك، ملعقه صغيره عادي متوسطه تاع اللي نسكروا بها يرقدوا آلاز، ما يبقاش الكحه. ملي يكحوا تعطي لهم، حتى لو هي ما فيهاش مضره، فقط سكر وزيت الزيتون. حتى لو نوضوا في الليل يكحوا تعطيها لهم يعاودوا يرقدوا. صراحه انا كنت نكح بزاف، وكي كنت نحطها في علبه عند راسي فقط نفطن، خطرات تفطنوا في الليل ولا تجيك ديك الكحه، ناكل ملعقه نرقد على هوايه، ما نكح ما والو. نكح شويه لكن كي ناكلها تضطري لي هذيك منطقه الحنجره. صدقوني جربوها احبائي ورجعوا لي الخبر، وان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم وتصيبوا نتيجه عليها. راح نوري لكم الطريقه الثانيه. الا ما كانش عندك سيكرو غلاس تقدر ديري حلوه الترك. كذلك بحلوه الترك انا جربتها اكثريه بحلوه الترك، كانت عندي متواجده حلوه الترك، قلت ندير حلوه الترك لما لا. حلوه الترك ندير الزيتون طبعا، الزيت اولا،
ونضيف حلوة الترك. عفوا هنا ندير نبدا بحلوة الترك. انا مانيش راح ندير الزيت، نديرو الزيت ونضيفو فيها حلوة الترك هكذا، نفتوها بيدنا ونديروها فقط. نديرو حمام مائي ونحطو هذا البول تاعنا اللي فيه حلوة الترك وزيت الزيتون، ونقعدو نخلطو. ولا نديروها في الميكرووند، بصح ما نخلوهاش تغلي. حلوة الترك كون تغلي راح تبقى تتعسل، راح تكسل. من الاحسن نديرو فقط نخلوها ندفوها ونبداو نخلطو مليح مليح هكذا بالملعقه حتى نحصلوا على خليط كيما تاع السيكروغلاس، يعني خليط سائل. وكل ما نجي نرقدو نقدروا نشربوا الصباح، نديروا قبل الماكله ناكلوا ملعقه 12 في الليل. وحتى لو فطنوا في الليل وهما يكحوا تقدروا تعطوهم ملعقه فقط، هي تحبس الكحه. يومين 3 راح تحبس لكم الكحه، دواء ومهدئ للكحه. صدقوني احبائي انا جربتها وصدت عليها الحمد لله. اي وحده تقول لي راكم شفتوا الميساج بعينكم، اي وحده تقول لي وليدي كح ولا انا نكح، نعطي هذه الوصفه في سبيل الله. هذو فقط المكونات اللي نوريهم لكم، المكونات اللي نقدر نستعملوهم. زيت الزيتون هو الاساسي في الوصفه، سيكروغلاس، وإلا ما عندك سيكروغلاس تقدري ديري حلوة الترك. وبالنسبة للكمية أحبائي تقدروا ديروا أي كمية تحبوها، راكم عارفين زيت الزيتون ما تخسرش. المهم هذه هي الوصفة أحبائي. وثاني تقدروا تاكلوها أي وقت، ما تقدروا ما تتقيدوش بالفطور والصباح، أي الوقت اللي تقوى عليكم الكحة تاكلوا ملعقة باش تهدأ لكم هذيك الكحة. ونسيت نقول لكم الوصفه يقدر يديرها الكبير والصغير فقط. هذه زيت الزيتون والسيكروغلاس يعني كل الاعمار نقدروا يستعملوا هذه الوصفه. هذه هي وصفتنا لنهار اليوم احبائي. ان شاء الله اللي يكون مريض ويجربها يريح عليها، وان شاء الله ربي يشافي لجميع المرضى. هنا وصلنا لنهايه الفيديو احبائي. اليوم نطلب منكم لا اشتراك لا جيم، فقط بارطاجوا الفيديو ودعوه الخير. ونقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء.